كتير بيجي لي سؤال كتير جدا، يا دكتور هشام الشخير بيتعالج ازاي؟ عشان كده الحقيقه احنا عملنا لكم مجموعه من الحلقات كلها بتتكلم على الطرق المختلفه لعلاج الشخير، سواء كانت بالجراحه، والجراحه سواء كانت بتخدير كلي او موضعي، وسواء كانت بغير الجراحه زي مثلا واحد عنده وزن زياده بتكميم المعده او بطريقه من طرق التخسيس. وكمان لو عنده obstructive sleep apnea هل ممكن يركب جهاز ولا لا؟ وكمان هل في ادويه لعلاج الشخير ولا لا؟ معانا النهارده الحقيقه حاله فريده، حاله تعتبر ريكورد الحقيقه عاملينه بابا يعقوب. زي ما حضراتكم شايفين انا في رايي ده شاب عنده 77 سنه بابتسامته الهاديه، بثقته في نفسه، بهدوء اعصابه. حقيقه كان عنده مشكله في للشخير من سنوات عديده، راح ولف، راح المانيا وراح امريكا والحقيقه لدرجه ان هم هناك عملوا له اختبار نوم واوصوا ليه باستخدام الجهاز اللي هو السي باب، جهاز النوم. الحقيقه لم يستطع ان هو يستحمله اكتر من ساعه زي ما على حد قوله هو اللي قال كده، وبعد كده تقريبا رماه. بابا يعقوب الحقيقه جالي من السعوديه ويطلب ان هو حل موضوع الشخير. عملنا له طبعا فحوصات الشخير الكامله، لقينا عنده 77 سنه يا جماعه، خدوا بالكم، لقينا عنده لوز مترهله جدا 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 وسقف حلق مترهل، وده السبب الاساسي اللي كان عامل له الشخير والخنق. طبعا انا قلت له، انا كنت متخيل لما يبقى عنده 77 سنه يقول لي لا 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 خلاص والله يعني ما محتاجين ان احنا نعمل عمليات ولا حاجه. لقيت الراجل قال لي انا جاهز، انا جاي من السعوديه عشان احل مشكله الشخير. طبعا في وجود الاجهزه الحديثه زي الكوبليشن النهارده اتعملت عمليه الشخير، تم استئصال اللوز وعملنا تجميل في سقف الحلق واللهاب. وانا بقول ان بابا يعقوب بقى كويس. على فكره بابا يعقوب ده من اشهر كتاب الاطفال في السعوديه. الحمد لله بيقول ان هو كويس، لكن زي ما بقول دايما لو عايزين تسمعوا نتيجه العمليه تسمعوها من المريض وليس من الطبيب. عشان كده احنا هنروح نسمع بابا يعقوب قال ايه بعد ما عمل العمليه ونرجع لكم مره تاني. يشرفنا النهارده طبعا وجود معانا الكاتب السعودي الشهير المعروف بابا يعقوب، واسمه بالكامل يعقوب محمد اسحاق. طبعا بابا يعقوب جالنا. عندك كام سنه يا بابا يعقوب؟ 76 سنه. جالنا بابا يعقوب وعنده 76 سنه وبيشتكي طبعا كعاده مركزنا، بيشتكي بالشخير. نعم. موضوع الشخير ايه يا بابا يعقوب؟ الشخير والله موضوع قديم بالنسبه لي، اعاني منه ويعاني منه اهل بيتي كمان. طبعا بيسمعوني عن بعد وعن قرب بشكل مزعج اكثر. وقبل يمكن اكثر من 10 سنوات كنت في المانيا. ودخلت مستوصف او مصحه فحصوا خاصه بالشخير. خاصه بالشخير، نوموني ليله. تمام. ولبسوني طاقيه كلها اسلاك. ده معمل نوم. معمل نوم، ايوه. كويس. وبعدين في النتيجه طبعا ادوني لسته كده كثيره طويله عريضه، وبعدين قالوا لي انت علاجك الان في جهاز السي النوم. بالظبط، جهاز السي باب. ايوه. السؤال المهم، الجهاز ريحك؟ لا. استخدمته؟ ما قدرت استخدمه الا واحده ليله، مو ليله كمان. بس كده تجربه، لقيت انه ازاي يعني انام بهذا الجهاز. بالظبط. ما قدرتش. شكله مخيف. شكله وطريقه استخدامه كمان مزعجه، ما هي مريحه. بالظبط. فبالتالي ما قدرتش اكمل استخدامه. خساره ان انت يعني تستخدمه مره وترميه. كان غالي الجهاز؟ نعم، كان في ذلك الوقت ب 10,000 ريال، اي معادل 50,000 جنيه. نعم. وما استريحتش عليه؟ لا للاسف. طيب من 5 سنين لغايه النهارده ما طرقتش ابواب تانية ليه ان انت تحل موضوع الشخير؟ لان طول هذه المده ما سمعت انه في علاج للشخير. وانا داخل السعوديه واحنا عارفين ان حضرتك بتلف تقريبا العالم كله. ما فيش. انا عارف ما فيش، لكن اللي خلاني يعني اتعرف على حضرتك
اني كنت بتابع حلقات برنامج الناس الحلوه. كويس. والاستاذ ايمن، دكتور ايمن رشوان. نعم الدكتور ايمن رشوان. فبتفرج على عده تخصصات انا يعني احتاج اروح اتعالج فيها. فوجدت حلقه معك عن علاج الشقيق، استوقفني فشاهدت الحلقه كلها. فجلست انتظر اللحظات اللي تصل فيها الارقام. فكتبتها وسجلتها عندي، وبعدين لما جيت القاهره جيته. حضرتك جاي من السعوديه عشان موضوع الشقيق؟ لا، الشقيق غير الشقيق. وغير الشقيق، لكن من ضمن يعني حضرتك من ضمن الحاجات اللي جايه القاهره موضوع الشقيق؟ لا، هو ما كان اساسي. ما كان الاساسي انه المرض اللي بعاني منه في ظهري كثيرا، اللي اسمه فيبرومايالجيا. وبعدين لما لقيت انه قلت اجرب اجيك. بالظبط. فلما جربت جيتك ووجدت عندك يعني اكدت لي الحل ممكن. بالظبط. يعني اقدمت على التجربه. تمام. كان شكلك ايه وانت نايم؟ او اللي بيبقى نايم جنبك يقول حضرتك طبعا في صوت شخير ده ما فيهوش نقاش. نعم. لكن الشخير كان تاثيره عليك كان اهم شيء انه احيانا اقوم من النوم. ايوه. ولما اقوم من النوم الاقي فمي ناشف. تمام. فاضطر اروح على طول اتوضا. بالظبط كده. ايوه. عشان ايش؟ كنت بتصحى بالليل؟ اصحى. نعم. كل قد ايه؟ كل ساعه. كل ساعه تصحى؟ كل ساعه. لانه يبدو انه في متلازمه اخرى، وكان عندي كثره التبول. يعني الاثنين يساعدوا بعض في ان كل ساعه اقوم الحمام، احيانا قبل كل ساعه. طيب التاثير الشخير على الاسره شكله عامل ازاي؟ والله هم يعني الشقيق صار يعني امر واقع غصب عنهم، مساكين يتقبلونا. ايوه. هيقولوا لي روح. بالظبط كده. بالظبط كده. لكن ما كانش بيبقى فيها اعتراض مثلا، يعني ما بيناموش معاك في الاوضه، يسيبوا الاوضه ويخرجوا؟ طبعا ما يقدروا يناموا للدرجه دي من صوت الشقيق؟ كان صوت الشقيق بيتسمع لدرجه ايه؟ يتسمع في البيت كله. في البيت كله؟ حتى الادوار اللي تحت؟ اللي تحت كمان. اللي تحت كمان بيسمع صوت؟ يوصل لهم الصوت. يقولوا بابا بيشغل. بابا بيشغل. طيب احنا عملنا العمليه ده الان 3 أيام. 3-4 ايام. احنا عملناها طبعا بالكوبليشن، عملنا طبعا تجميل لسقف الحلق بالكوبليشن، وعملنا استئصال اللوز كمان. حضرتك عندك 76 سنه واستئصال اللوز والكوبليشن والتخدير، ما خفتش؟ لا، في الحقيقه ما كنتش خايف. ليه؟ ثقة فيك. ربنا يكرمك، ربنا يكرمك. لكن حتى ما استشرتش حد تقول له انا هعمل هقدم على عمل عمليه بالشقيق؟ انا كنت خايف انه يمنعوني. الاهل والاصدقاء. فعشان كده ما استشرتش حد. ايوه. انا طب قلت لحد ان انت عملت العمليه؟ نعم، بعد العمليه. لا، باهلي لحد الان اهلي ما يدروا. لانهم لو عرفوا هيزعلوا. طبعا. لانهم خايفين علي. طبعا. بس لما اروح واتاكد بعد كده اكتشفوا ان ما عنديش شقيق. مفاجاه. افاجئهم. مفاجاه. انا سويت بالظبط. فين الشقيق يا بابا يعقوب؟ مش كده؟ صح. طبعا. طيب بعد 3 ايام نقدر نقول مثلا 3 ايام ده فتره قليله جدا للحكم على موضوع الشقيق، ولكن بيبقى عندنا زي ما بيقولوا مؤشرات ومقدمات. نقدر نقول بعد 3 ايام بتتحرك بتروح وتيجي من الحقيقة. نعم، بتحرك فيه. بنزل السوق. نزلت بعد يومين. بعد يومين من العملية. ايوه. نزلت رحت حتى اللي اسمه ده عرب مول. اللي في الدنيا. ايوه. في اكتوبر هو ولا في اكتوبر. بالظبط كده. مول العرب. ورحت الحسين. بعد العملية على طول. يوم الجمعة كنت في الحسين بالمناسبة. زحمة. يعني 48 ساعة ونزلت رحت الحسين. كان في شوية تعب ولا كان الدنيا أحسن؟ لا، تعبت في الآخر لأنه تعرف طبعا ما باكل. طبعا. وبالتالي البطارية فاضية. أكيد. ورحت مرهق. طبعا. طب دلوقتي بعد 3 أيام يعني النوم شكله عامل ازاي؟ تحسن الحمد لله. تحسن بعد ما كنت زي ما قلت اني كل ساعة اقوم.
صرت حوالي ساعتين يعني. دلوقتي ساعتين. ايوه. طب التركيز بعد العمليه بقى احسن، الصحه احسن، يعني الصحيان الصبح شكله عامل ازاي؟ عادي، ما يعني حتى الان يعني خليني اقول لك بصراحه ما اقدر اقول لسه مش الفرق، لسه مش ما هو عارف. جوهري حتى. خلينا ايوه 48 ساعه تاني ونسال السؤال ده. ان شاء الله 48 ساعه او إن شاء الله. 3 ايام كده ونسال السؤال، إن شاء الله. انت الصبح شكلك عامل ازاي؟ هل بتقوم احسن شويه، بتنام اطول شويه، بتقوم فايق؟ يعني حته طبعا من حضرتك بتخش الحمام بالليل دي ده حاجه، ده شيء طبيعي مش مالهاش علاقه، لكن هي الفكره انت بتخش الحمام ترجع تنام، هو ده المهم. ترجع تنام بتخش في النوم العميق بتاعنا. طيب انا اقول لك على حاجه كمان انت ما سالتني عنها. خطرت في بالك اني انا كنت بعاني غير الام الظهر من فوق. كان عندي في حته بالانجليزي لمبر وبالعربي بنسميها القطنيه. كانت لما اجي اقوم الصبح الام فيها. الان بدات تختفي. سبحان الله، ما ادري ايش العلاقه دي عشان انت بدك النوم مرتاح. الاكسجين بيوصل. فالاكسجين لما هيوصل لكل حته، كل عضله، كل خليه في الجسم، كل حته في الجسم هتستريح. يعني فعلا ناس كتير جدا تيجي تقول لي انا في حاجات بتستريح، رجلي بتستريح. طب ايه العلاقه؟ لا اقول في علاقه طبعا. انت بقيت تنام ريلاكس، الاكسجين بقى يوصل كفايه، فبيوصل لكل خليه، فالخليه اللي كان بيوصل لها 50% تصحى تعبانه، لما يوصل لها 70% 80% تتحسن. الحمد لله. وحضرتك هتصدق كلامي ان شاء الله بعد شهر وشهرين، ان شاء الله شهرين كمان. طيب تمام باذن الله. فطبعا ان في بدايات تحسن في حاجات صغيره كده، انا مبسوط جدا. الحمد لله ان شاء الله ان شاء الله. ربنا يديك العافيه. ربنا يكرمك. وزي ما انت يعني نفعتني ربنا يكرمك. حقيقا كمان ربي طبعا على كل اجر. بالظبط كده. طالما انت صادق في معالجه الناس، ربنا سبحانه وتعالى لن ينساك. اللهم امين. ربنا ويجعل اسمك عالي. العمل خالص يعني، ان شاء الله. ونبغي فيه ان شاء الله يعني، ان شاء الله خير للناس كلها باذن الله. ان شاء الله. يعني بابا يعقوب انا سعيد جدا جدا. والله. وانا كمان. وان شاء الله اللقاء بتاعنا مع الدكتور ايمن هيبقى تحفه. وندخل كمان في حته الاعمال الفكريه. طبعا ان شاء الله. طبعا هنتكلم، ويعني عايزين بقى يعني لو كتابين معانا كده ما انا ارسلت لك انا هطلعهم ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. شفنا رأي بابا يعقوب بعد ما عمل عملية، ورأيه في التحسن بتاعه وشكله عامل ازاي. الحقيقة يعني أنا عايز أقول إن إحنا بنشكر كل الناس إخواتنا في السعودية وفي دول الخليج الحقيقة لثقتهم الحقيقة في الطبيب المصري. وأنا عايز أقول إن الطبيب المصري الحقيقة رافع راسنا كلنا في كل مكان، سواء كان جوه مصر أو خارج مصر. عشان كده إخواتنا وحبايبنا في الدول العربية الحقيقة بيجونا عشان نقدم لهم الخدمة الطبية المميزة. دايما بقول ان عمليات الشخير مختلفة. عمليات الشخير الطرق بتاعتها في علاج الشخير كتير جدا، ودي النهاردة كانت احدى طرق علاج الشخير. مع تمنياتي بالصحة والعافية، دكتور هشام إبراهيم.